نتوقف عند أول ملفاتنا للنقاش لنهار اليوم، والمتعلق ب مشاورات تشكيل الحكومة التي باشرها رئيس الجمهورية، والدور ربما الذي سيوليه لأفراد الجالية، خاصة الكفاءات المقيمة في الخارج. أسعد باستضافة كل من السيد نزيم سيني، أستاذ اقتصاد بجامعة مارسيليا بفرنسا، ويلتحق بنا أيضا الأستاذ سامي بن كرمي، خبير أسواق مالية والحوكمة من عاصمة القطرية الدوحة. أهلا بكما سيدي. أهلا بك. مع الخير، بونجور. بداية معك أستاذ سامي بن كرمي، إذا ربما تتابعون المشهد السياسي في الجزائر، المشاورات التي أطلقها رئيس الجمهورية لتشكيل حكومة جديدة. أولا الحكومة التي يعول عليها رئيس الجمهورية في الأساس يجب أن تكون مبنية على كفاءات علمية. نعرف أيضا أن الجزائر تحصي العديد من الكفاءات الجزائرية المقيمة بالخارج، وبإمكانها تقديم إضافة للمشهد الاقتصادي في المرحلة القادمة. في رأيكم هل الكفاءات الجزائرية اليوم على استعداد أيضا للقدوم وتقديم الإضافة؟ أولا بادئ الأمر أشكركم على الاستضافة. بالفعل الجزائر تظهر بكفاءات عديدة ومتنوعة موجودة داخل البلاد وخارجها، كل له باعه في اختصاصه، وأنا متأكد أنه الكل ممكن أن يدلي بدلوه ويساهم في بناء الجزائر الحبيبة بما لديه علم وتجربة. ولكن قبل البدء في ذلك يحتاج إلى شروط وإلى تهيئة مناخ، لأنه كانت في تجارب سابقة كثيرة على مدى سنوات وسنوات، يعني مع الأسف البعض منها يعني مشى جزءا من الطريق، والبعض الآخر مات في رحمه. إذا نعم، يمكن للكفاءات أن تشارك في بناء الجزائر، ولكن ضروري أن تتوفر شروط قبل البدء في هذه المرحلة. ولعل بعد قليل سنفصل بعضا من هذه الشروط وما هو المنتظر من الكل حتى نضمن أن هذه العملية فعالة وإيجابية. نعم، واضح جدا. أستاذ سامي، سأعود إليك بعد لحظات. سأتحول إلى مارسيليا مع الأستاذ نزيم سيني. أستاذ نزيم، ربما أيضا أنتم بفرنسا والتي تحصي عدد كبير من الجزائريين والكفاءات الذين يقودون العديد من الشركات الاقتصادية، دكاترة وأساتذة في الجامعات. أنتم ربما ما هو ربما الاختصاص وما هي القطاعات التي يمكن أن تقدمون الإضافة فيها للمشهد الاقتصادي في الجزائر مستقبلا؟ Tout d'abord, merci pour votre invitation. Effectivement, vous faites bien de rappeler que la diaspora algérienne en France est l'une des plus importantes au monde. On l'estime à environ à 4 à 5 millions d'Algériens vivant en France. Et effectivement, cette diaspora est très riche et très diversifiée de par ses profils, de par ses compétences. Nous avons des ingénieurs, nous avons des architectes, nous avons des médecins, nous avons aussi des chefs d'entreprise, des économistes, des sociologues. Donc c'est une diaspora qui est extrêmement compétente et très riche et qui peut apporter son expertise et ses compétences au service de l'Algérie. Et d'ailleurs, cette diaspora se tient à disposition du pays pour l'aider à réaliser sa transformation d'abord numérique, mais aussi sa transition vers les énergies renouvelables, mais aussi moderniser l'économie du pays. Et les secteurs comme ça que l'on peut identifier, ça peut être notamment dans le numérique, pour moi qui est un des secteurs clés de l'économie mondiale, mais aussi, comme je le disais auparavant, dans le domaine de la transition énergétique, puisqu'aujourd'hui l'Algérie doit commencer déjà à préparer l'après-pétrole, et je pense que l'on peut être une véritable puissance régionale et un leader mondial au niveau énergie renouvelable, notamment dans le domaine du solaire ou de l'éolien. نعم، واضح جدا أستاذ نزيم. أعود ربما للأستاذ سامي من العاصمة القطرية الدوحة. أستاذ سامي، قبل قليل ذكرت نقطة جيدة ونقطة مهمة جدا، ألا وهي الشروط التي يجب توفيرها ربما للكفاءات الجزائرية للعودة إلى القطر. هل ربما هناك شروط تحتم عودتهم، أم ربما شروط على الواجب على الجزائر توفيرها من أجل إعادة استقطاب كفاءاتها والعودة إلى الجزائر؟ نعم، فيما قلته نقطة بالغة الأهمية
في هذه العملية، وهي كلمة الثقة. لو بنينا على التجارب السابقة التي تمت في الجزائر بمحاولات لجلب الكفاءات من الخارج، انعدمت هذه الثقة، وأدى ذلك إلى عدم نجاعة هذه العملية. فكأنها كانت عملية شو فقط للتصوير وللاستقبال وللإعلان للملأ، ولكن لم يكن لها أي تبعات إيجابية أو حتى لا أي تبعات لهذه العملية. إذن استعادة الثقة بين الكفاءات في الخارج والنظام في الجزائر هو حجر محورية لضمان نجاح هذه العملية. هذه الثقة كيف يمكن بناؤها؟ أول شيء يجب أن تكون في استراتيجية، خطة مسبقة لهذه العملية. بعد سنة أين سنكون؟ بعد 5 سنوات أين سنكون؟ بعد 10 سنوات أين سنكون؟ من رأيي يجب إنشاء لجنة وطنية للكفاءات المهاجرة، تكون مهمتها أول شيء هي الوقوف على مدى توفر هذه الكفاءات ومدى قابليتها للمساهمة في بناء الجزائر، ثم إعداد خطة مستقبلية عقلانية تأخذ بعين الاعتبار ما توفر من الكفاءات داخل البلد وخارجه، لأنه هنا لا يجب أن نحصر الكفاءات فقط خارج الجزائر. في الجزائر داخل الجزائر تزخر بكم هائل من الكفاءات، والتي الكثير منها مهمش مع الأسف. نعم، واضح جدا. عملية نعم واصل أستاذ. نعم. للتعامل مع هذه القضية يجب أن نكون صرحاء، ويجب أن نعرف أين يوجد الخلل. أنت تعرف أنه في الطب تقول لك أن التشخيص هو نصف العلاج. صحيح. في نفس القضايا الاجتماعية، السياسية، الاقتصادية، كل هذه نفس الشيء. يعني يجب تشخيص العلة بدقة عالية، بعدها يسهل طرح العلاج. إن لم نشخص هذا الإشكال، هذا المرض من أين أتى وما هي بوادره وما هي أسبابه، فلن نستطيع أن نعالجه. إذن أول شيء يجب علينا أن نشخص لماذا هذه الكفاءات مغيبة عن صناعة القرار في الجزائر. أنا لا أقول أنه هذه الكفاءات يجب أن تكون في السلطة أو خارج السلطة أو لا. أقول أنه يجب التعامل مع الجزائر كمشروع كبير، مشروع كبير يقسم إلى مشاريع أصغر، يعطى لكل مشروع أهميته، رجاله، موارده، وأيضا صلاحياته. إذن رأيي أن هذه الكفاءات متوفرة، وأنا أعرف العديد منها من هو مستعد للمساهمة، ولكن كما قلت بخلق شروط تضمن على الأقل سيرورة هذه العملية، مش أنه نبدأ الخطوة الأولى وبعدين خلاص نسكر الموضوع لا يجب ونستنى إلى الشو القادم. نعم، يجب الاستمرارية على هذا الدعم وعلى هذا المخطط. ربما أستاذ نزيم سيني من فرنسا، الأستاذ سامي ذكر تساؤل مشروع، قال لماذا يتواصل التهميش ربما والعدم ربما المشي والسير نحو استقطاب وجلب الكفاءة الجزائرية مقيمة بالخارج بشكل رسمي. أنتم تابعتم ربما مخرجات تشريعيات 12 جوان وأسفرت عن فوز العديد من الكفاءات. هل ترون أن اليوم الوضعية الاقتصادية في الجزائر تحتم على السلطات اختيار كفاءات علمية بارزة وناجحة لقيادة الوزارات الحساسة خاصة الاقتصادية في المرحلة القادمة؟ Écoutez, je rejoins ce qui a été dit plus tôt. C'est effectivement, je pense pas qu'il faut des conditions, parce que quand on sollicite la communauté algérienne à l'étranger pour aider le pays, elle ne pose pas de conditions. Elle y va de bon cœur et avec toutes ses compétences. Il faut par contre un environnement propice, et je pense qu'il y a d'abord un travail d'identification. Il faut qu'on puisse être capable d'identifier quelles sont les compétences que nous avons à l'étranger, et puis surtout offrir un environnement
qui soit attractif pour les compétences étrangères algériennes afin qu'elles rentrent en Algérie et qu'elles puissent venir aider le pays. Et je pense aussi qu'il doit y avoir un processus d'inclusion et de concertation extrêmement large dans des domaines techniques, des domaines scientifiques et des domaines économiques. Aujourd'hui, l'Algérie est dans l'urgence et nous avons besoin de toutes les forces politiques, les forces économiques et toutes les compétences qui existent à l'intérieur de l'Algérie, mais aussi à l'extérieur, pour pouvoir amorcer véritablement, on va dire, des réformes ambitieuses, audacieuses, mais aussi que l'on puisse aider le pays à se développer et à assumer son rôle de leader régional. ربما نزيم أيضا أهم نقطة أيضا ربما أنتم في الخارج تحتكون بالمؤسسات الاقتصادية الكبرى بخبراء أكبر، ربما هل أنتم أيضا مستعدون اليوم لنقل هذه الخبرة للجزائر ولو حتى في صفة ربما مستشارين أو ربما تتعاملون مع بعض الوزارات التي تعمل على تحسين أدائها اقتصاديا في الفترة المقبلة؟ Écoutez, oui, on peut très bien mettre à disposition nos compétences au service des différents ministères, que ce soit au service des différents, déjà vis-à-vis des autorités algériennes. Il faut savoir, et ça c'est un message que nous lançons, c'est que nous sommes à leur disposition et que la diaspora algérienne est prête aujourd'hui à travailler étroitement avec les entreprises publiques, avec les entreprises privées, mais aussi à revenir au pays pour l'accompagner, comme je vous ai dit, pour amorcer ce processus de transformation et de développement économique. Encore une fois, je vous ai dit, il y a vraiment pour moi deux mots-clés. C'est d'abord rétablir une confiance, concerter, inclure aussi et faire appel à la société civile. Ça, c'est très important pour pouvoir amener toutes les forces du pays à travailler vers un objectif commun. نعم واضح جدا أستاذ نزيم. أعود إلى أستاذ سامي بنكرمي. أستاذ سامي، ربما أيضا ما يعاب على الكفاءات الجزائرية أو ربما على الأداء القنصلي أو الدبلوماسي في الخارج أنه ما فيهش تواصل، ما فيهش ربما قائمة للكفاءات الجزائرية المقيمة بالخارج، وهذا ربما ما يصعب التواصل معها نوعا ما أو الوصول إليها ووضع اقتراحات لها من أجل العودة وتقديم الإضافة إلى المشهد الاقتصادي في الجزائر. ربما في هذه النقطة هل ربما تحملون تصورا أو آليات يمكن تطبيقها مستقبلا من أجل تنظيم هذه العملية وتسهيل التواصل مع الكفاءات الجزائرية المقيمة بالخارج؟ نعم، هي في الأخير هي عملية إرادة، يجب على القائمين على الممثلات الجزائرية في الخارج أن يتحلوا بها. معليش أعطيني نصف دقيقة أحكي لك يعني وضع أنا عشته منذ سنوات. تفضل. كان في الدوحة مؤتمر جد حساس، وكان الجزائر مشاركة فيه رسميا في موضوع حساس جدا، وأنا كنت شغال على هذا الموضوع، يعني كان لي عدد من سنوات خبرة في هذا المجال. كان الاجتماع مغلق، يعني مش مفتوح لا للصحافة ولا. تكلمت مع رئيس الوفد الجزائري. الوفد الجزائري كان عبارة عن إطارات سامية من عدة قطاعات في الجزائر. تكلمت مع رئيس الوفد الجزائري، عرفت بنفسي، قلت أنا فلان اشتغلت في هذا الموضوع منذ سنوات وممكن أساعدكم، يعني لو محتاجين أي مساعدة عندي تجربة، يعني ممكن الجزائر تستفيد منها. وقلت بالكلمة يعني الإنسان لو شرق أو غرب دمه يبقى جزائري. إيش كان رد رئيس الوفد؟ قال لي بالكلمة، يعني ولا أزيد عليه كلمة، حرف واحد، قال لي ما نعرف. يعني بصراحة كانت ردة فعل قضت على كل أحلامي منذ أن خرجت من الجزائر. نعم. أنه ردة فعل مثل هذه أنا كنت أنتظر أنه على الأقل كلمة طيبة، على الأقل أوكي سنتصل. هو قال لي ما نعرف. يعني هل يشك القائمين على الإدارات الجزائرية بوطنية المهاجرين أو الكفاءات في الخارج؟ هذا الوضع المؤسف. زي ما قلت قبل قليل، لو لم نشخص العلة لا نستطيع الدواء. صحيح. إذا العلة قبل الدواء. رأيي أنه جزء غير بسيط من العملية هي الهيئات القنصلية في الخارج. ممكن العملية تكون صعبة في بلدان كبيرة زي فرنسا، بريطانيا، كندا، وين الجالية كبيرة وصعب حصرها، ولكن قنصليات في دول صغيرة وين الجالية عددها محدود سهل. مثلا هنا في الدوحة القنصلية العلم بكل الكفاءات الموجودة،
ولكن ما شفنا تواصل في هذا الموضوع بافكار معينه، بافكار ملموسه. يعني في مناسبات اول نوفمبر 5 جويلية، يعني في نعم، مناسبات رسمية فقط. ولكن ابعد من هذه ما في. صحيح صحيح. إذا أستاذ سامي بن كرمي، خبير أسواق مالية والحوكمة، أشكرك جزيل الشكر على هذه المداخلة، وإن شاء الله ستكون لنا مداخلات أخرى مستقبلا. أعود إليك ربما نزيم سينيك للختام أيضا معك. ربما ماذا تقترحون من أجل إعطاء دفعة جديدة للبلاد خلال الفترة المقبلة وإنعاش اقتصادي من طرفكم أنتم كخبراء اقتصاديين خارج الوطن؟ Écoutez, déjà, il faut savoir que la diaspora algérienne et les compétences algériennes sont, comme je l'ai dit, très riches et très variées et qu'elles se tiennent à disposition des autorités algériennes. Et surtout, il faudrait qu'on puisse aussi, moi j'aime bien dire ce mot, fédérer. Il faut qu'on puisse fédérer ces compétences à l'étranger et qu'on puisse les amener à vouloir revenir au pays. Et puis surtout, comme je vous évoquais au préalable, c'est qu'il y a des secteurs vraiment très intéressants en Algérie sur lesquels la diaspora algérienne peut aider, peut contribuer à donner, à transmettre ses compétences. Et vous savez, actuellement, on suit de très près les consultations qui sont menées par le président de la République, puisque nous attendons avec impatience la formation du nouveau gouvernement, afin de voir quelle feuille de route va être tracée. Et nous espérons évidemment que nous allons avoir un rôle à jouer en tant que diaspora, parce qu'avant tout, on aime le pays, on aime l'Algérie et on veut le voir prospérer et se développer. نعم، وهو كذلك نزيم سيني، أستاذ اقتصاد بجامعة مارسيليا بفرنسا. شكرا لك على هذه المداخلة.